واحد السلام عليكم. اولا راني عارف راسي غبرت عليكم عاوتاني، وثانيا هاد الفيديو هذا شحال وانتم باغيين نديرو، ودائما كنوعدكم وكنخوي بكم. ناري على كذاب الاخوان، انا كذاب. المهم بعدا نحيد عليا هاد الفيديو هذا باش نكملوا المسيرة ديالنا هاد الفيديوهات، حيت بزاف ديال الاسئلة كيطرحوا عليا اللي مثلا امتى غادي تبين وجهي. هاد السؤال هذا غادي نجاوبكم عليه في الاخر ديال الفيديو. والناس اللي اقترحت عليهم يوتيوب هاد الفيديو هذا ما تنساش معكم ديك abonner، راه غادي نبلبلوها فيديوهات في هاد الصيف. ديرها صاحبي راك ما خاسر والو. OK. بالنسبة للناس اللي كيتسناو هذا الفيديو هذا، جو دابا غادي ندوي معكم face à face. المهم هاد الاسئلة هادو راه سولتكم في انستغرام اللي هو هذا، ممكن عاوتاني شي نهار ترشق ليا وندير لكم بحال هذا الفيديو، يعني ما فيها باس تدخل راه كنبوستي تما ريلا story، والله الا كتضيعوا عليكم بزاف هذا انستغرام هذا اقسم بالله. المهم بلا ما نطولوا عليكم عاوتاني نبداو. الصراحة عزيز عليا انت كنت كنتفرج فيك من يلاه كانت عندك 400 متابع، وكنت مامنه بك غادي توصل. والسؤال هو شحال فيك في الطول؟ المهم الصراحة كنتي غادية مزيان توصلتي الطول وانت تزبلها معايا. بالنسبة للدراري الطول ماشي مهم. المهم بعدا كنبغي نشكرك بزاف لانه ماشي ساهل تلقى متابع كيتابعك من يلاه كانت عندك 400 متابع، صراحة بزاف والله الا كنقدر هاد الحب هذاك. وبالنسبة شحال فيها في الطول، فيها متر 73 تقريبا. خويا شكون انت واش مصيفطاك الماسونيه؟ تفو الدراري جبدني صراحة، الدراري اللي كانوا مصيفطيني باش، ولكن اودي جبدتوني والله الا جبدتوني. حتى هاد الاسئلة صاحبي والله الا انا اللي حمار كندير هاد الفيديو هذا اقسم بالله. تفو تفو. واش تصويرو السمي اللي داير في ال profil عندها شي قصة كتعنيك؟ المهم كيدوي على هاد ال profil هذا اللي صراحة ال profil لا يعنيني بشي حاجة غير درتو صافو هو باش عرفوني بزاف ديال الناس. والسميه صراحة الدراري واحد النهار تبوا، لا غير ضحك والله الدراري لا داكشي من بعد منه اقسم بالله. الصلاة والعبادة مرة. لا الدراري صافي سمحوا لي. OK. وزعما ماشي ضروري السمية تكون نادرة، راه غدير اي سميه طاحت لك على البال وانت اللي غادي دير قيمة لديك السمية. يعني الا باغي تبدا قناة بلا ما تفكر في السمية بزاف. واحد الدري برهوش عندنا في الدرب بغا يدير قناة هو يسميها النمر المقنع. كي كيجيك المحتوى ديالي شحال في عمرك وفين كتسكن؟ عمري بين 18 و 19 عام، يعني الوسط ما بقى والو ل 19. فهمونا الدراري زعما بغيت نقول لكم راه باقلي. بالنسبة للسكن ديالي كنسكن في مراكش، وبالنسبة للدراري الاصل ديالي من اكادير وافتخر بالاصل ديالي. شنو سميتك؟ دابا ما عرفتش غادي ديروا كاع بسميتي لا كاع كدا ليك. خويا بقى عيط ليا غير بالمبوقي عادي زعما. لا الدراري غير ضحك والله. سميتنا سيدي المختار. شوف دابا ندوي بصراحة سميتني يوسف. OK. نصيحة لخوك باغي نبدا يوتيوب. بالنسبة للدراري اليوتيوب راه غير كتعقدوها وصافي، راه يوتيوب اسهل حاجة تقدر ديرها دابا، ما عليك غير تفتح قناة وتوكل على الله. المهم النصيحة اللي غادي نعطيك الدراري والله ما عندي لك شي نصيحة اقسم بالله. انا واحد السيد كندير فيديوهات وكنبوستيو جابو تفاعل هو هذاك ما جابوش هاني. المهم غادي نعطيك واحد النصيحة، ملي غادي تبوستي فيديو حاول تبوستي وانت واقف. المهم غير سمح لي والله ما تنعرف ننصح. شنو رايك في ال plan اللي وقع لسلام؟ صراحة الدراري هذا الموضوع هذا ما كنتش باغي ندوي عليه ونبقى طلع على الموجه واللعيبات كما داروا بزاف ال youtubers. الدريه صافي مات الله يرحمها، ودابا نيت حاليا راه ما غاديش ندوي على الدريه، غادي ندوي على الدريات اللي كيديروا التكميم. دابا تخيلي الله خلقك في هاد الصفة اللي معينة ولا مربعه وانت كتغيري التكميم. الدراري هو كتقطع المعدة باش ترقى. بالنسبة للناس اللي ما تعرفوش السترة بالرجله كاينين بزاف ديال الطرق باش ترقى، كاين الرياضة وتنقص من الماكلة. المهم الله يرحمها مسكينه وصافي. بغيت نبدا محتوى ديال الالعاب وما عنديش PC. المهم الدري غنخلي لكم هنا ال RIB ديال هاد الدري هذا، وكل واحد يصيفط شي 10 دراهم ونجمعوا ليه ونشرو ليه PC مسكين، نعاونوا الشباب وصافي. المهم هو ال RIB ديالو هنا. OK. المراة هداسات. المهم هاد المصطلح هذا ولينا كنشوفوه بزاف كيتقال، الناس اللي ما عارفينش الا مشيت قلت المراة هداسات راه ما تنمعنيش على كلشي، كنمعني على ديك الدريه اللي كاينه في الفيديو. الا مشيت كاع معنيت على كلشي غادي نمعني على امي واختي واخت صاحبي. والدراري ما تقلقوش لينا الدريات ديالنا والله الا عزازين عليهم. المهم هو انستا واش مجوج؟ لا اللي بغات تزوج هو انستا. شحال كتخلص من يوتيوب؟ الدراري صراحة ما بقى ما يتخبى، غير بدا فلوس ديالها بصح. كندخل تقريبا 4 المليار في الشهر. واش كضحكوا علينا؟ اول حاجة راه عندنا ال RPM عندنا طايح في المغرب، يعني الصاد الا مشى ليا فيديو ضرب ليا 1000 مشاهده والله غادي ندخل 10 دراهم، وانا اصلا قليل فاش كنضرب، يعني من الاخر الفلوس ماشي هما علاش داير هاد القناة هادي. اش كتكذب؟ الا عطيناك مليون تسد القناة. لا الدراري نتوما احسن ليا من الفلوس اقسم بالله. صراحة الدراري ماشي نتوما ديال النفاق، راه ليا ديك مليون والله تنسد تما. دابا الاخوان اش كتعطيوني؟ وعطا الله الدراري youtubers اخرين. لا الدراري غير كنضحك والله، نتوما احسن ليا من الخبز. السير قال لك مليون، راه مليون هادي. منين جاتك الفكرة ديال هاد المحتوى؟ صراحة ما عرفتش، غير كتوقع شي حاجة كندير عليها فيديو. يعني الدراري الا كانت الاوضاع هادئة في الويب راه ما غاديش نكون انا، واصلا الدراري دائما مرونة. وزيد عليها انا ملي كندير فيديو راه كنجمع شحال من المواضيع، لا داعي للاسراف. علاش كتعطل علينا في يوتيوب؟ حيت الاخوان عندي حياة اخرى à part ال social media، وانا صراحة ملي كنبغي ندير فيديو خصني انا نكون باغي ندير داك الفيديو، ماشي نديرو على ود المشاهدات ولا شي حاجة. انا عزيز عليا هاد ال domaine هذا وكنديرو وانا مرتاح. وغالبا هاد الايام هادو راه كثرت لكم فيديوهات، صراحة بوستت لكم واحد 3 الفيديوهات وانا نغبر عاوتاني، ولكن رجعت لكم عاوتاني بهاد الفيديو هذا اللي ناضي. ولكن صراحة راه غادي نرجع فهمتيني في هاد الصيف هذا نبوستي لكم بزاف الفيديوهات، غير دير abonner ورجع الله وكلشي ضربوه على حسابي. خويا المبوقين كنتمنى دوزنا، انا سميتني نسرين وعزيز عليا والفيديوهات ديالك كيضحكوني ومامنين بك غادي توصل. صراحة شكرا بزاف والله، ما عندي حتى شي سؤال ولكن دوزنا. عاود لينا شي قصة وقعت لك مع شي بنت. ناري فاش فكرتيني، صراحة كنت كنبغيها وخدني وبقى بيا الحال بزاف. لا غير كنضحك والله. انا كيما ما بغيتش تضحك ليا على اختي واخت صاحبي، ما غاديش نضحك على اخت شي واحد. دير لينا فيديو ال setup. ما عنديش الصراحة شي setup لي كبير، عندي غير PC ماشي هذا الصراحة هذا، وعندي ميكرو عادي وتليفون ودفتر وستيلو، وهادشي الصراحة اللي كنكسب. وان شاء الله راه غادي ندير شي setup يكون مفرقع، وراه بادي كنشري بشوية بشوية. امتى غتبان؟ بغينا نشوفوك. امتى غادي تبين وجهك؟ هاد السؤال هذا تكرر بزاف د المرات، ما عرفت صراحة علاش غادي ديروا كاع بوجهي. المهم بعدا انا علاش ما كنبانش، باغي ندير هادشي كهواية بحال فرده تقريبا راه عارفينو بانه راه سبوب، ولكن كيدير داكشي اللي باغي. وبالنسبة للحياة الشخصية ديالو راه عايش الحياة. المهم ولكن راه ضروري شي نهار غادي نبان، والصراحة راه مازال ما عرفت فوقاش. واصلا راني كنبوستي في انستغرام مرة شي تصويره ديالي باش تعرفوا عليا بعدا غير شوية، وان شاء الله راه غادي نبان قريب. وديروا غير abonner، واش مازال ما درتيش abonner؟ واش مريض لا بحال هاد عليا اقسم بالله الله ينجيني، ما مريض ما والو كي السبع. المهم هادشي عندنا في هاد الفيديو هذا، مشات معكم هاد ال like، تابوناو في la chaîne نبان لكم الجديد. انستغرام ديالي اللي هو ديال الاخوان، ممكن شي نهار عاوتاني ترشق لي ونقول لكم سولوني ونديرو عاوتاني شي فيديو يكون ناضي. والصراحة نديرو غير abonner صافي.